غد فرانسيس، يا هل قال لك انت مسيحيه؟ يا هل قال لك انت مسيحية؟ عمي، بعد لك خطوه وتصيري شيعيه. بعد لك خطوة وتصيري، صرت وتصيرين شيعية. هي قصيدة لإلي، هي هدية من حسين بعد شغل لسبايكر هو سواها، صح حسين؟ نعم. منك ولا من مين هي؟ هاي من سيد موفق هديه. اه، هي سيد موفق سواها؟ سيد موفق الموسوي. جد؟ اي والله، فقال لي هاي هديه لخادمة الحشد الشعبي. يا ما اروح له فدوى سيد موفق، شكرا على القصيدة. علي بن ابي طالب. شكرا على القصيدة، وهي يمكن سمعتوها قبل بس هسه اسمعوها بعد، كنتوا اقل بوقتها. هي قصيدة من سيد موفق لإلي يقولها حسين. اتمنى سمع هديتي بطريقتك وبصوتك يعني. يا ياهو اللي قال لك انت مسيحيه؟ غد فرانسيس، عمي، بعد لك خطوه وتصيرين شيعيه. مسيحيه وضميرك كله اسلام، واحد ربنا والاديان حريه. واحد ربنا والاديان. امس متحجبه وتزورين الحسين وتمدحين الحشد بالنشر يوميه، شعرك طالع وما عندك حجاب، انت شعرك طالع وما عندك حجاب وتشرفين ام الانقاب الوهابيه. امس صوتك سمعته شلون تقرين وترثين الحسين بروح محنيه، وبكيتي وهلت دموعك على ايتام وجرت عينك على زينب المسبيه. عجيب امرك وبيك الفكر محتار، غد فرانسيس بويا، عجيب امرك وبيك الفكر محتار، انت مسيحيه لكن تقرين لطميه. طبعا. عجيب امرك وبيك الفكر محتار، مسيحيه لكن تقرين لطميه، من اهل الجنه اسمك ظنه مكتوب، وعن دين الله انت عوزك شويه. قولي يا علي امنت بالله. يا علي امنت بالله. وزور حسين يوم الاربعينيه، يبين حب علي بعينك من بعيد، يبين حب علي بعينك من بعيد، وتقري له قصائد شعر شعبيه. عمد نطقيها الشهاده بحب ابو حسين، نطقيها الشهاده بحب ابو حسين، واضمن للجنان الله ومراضيه، انا اضمن للجنان الله ومراضيه، نطقيها الشهاده بحب ابو حسين. يما يما، سمعتوا؟ هاي من سيد موفق، عاشت ايده. قولي اشهد. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان عليا بالحق ولي الله. اللهم صل على اشهد ان الحسن بن علي ولي، هيك يعني. الحمد لله. بعد موفق. والحسين امامي، وعلي بن الحسين امامي، ومحمد بن علي بن الحسين امامي. اكفيها هيك ترتاحون؟ نرتاح اكيد. ايه؟ شرف. والصادق بن الباقر، والكاظم بن الصادق، والرضا بن الكاظم، والجواد بن الرضا. تريد بعد؟ الحمد لله. والهادي بن الجواد، والعسكري بن الهادي، والمهدي عجل الله فرجه الشريف. شكو بعد؟ شكو بعد لنتشيع؟ هيدي بس ردا على قصيدته. شكو بعد لنتشيع؟ هسا يقولوا لي زبطي الربطة، عدلي الربطة شوي مالتك. الحمد لله رب العالمين. غدي فرانسيس بالجنة شروق تسوين آل سعود كل واحد ب100، غدا تروحج علينا وحب.